رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد وقف مزهوا أمام شاشة إلكترونية، ضغط على سلسلة من الأزرار في محاكاة شبه سينمائية لما قد يبدو للوهلة الأولى إطلاق رحلة فضائية إلى المريخ، قبل أن يتضح أن أبي أحمد يريد الإعلان عن بدء تشغيل أول توربين توليد كهرباء في سد النهضة، بعد أن بلغت أعمال البناء الكلي للسد أكثر من 80%، قبل أن ينفجر أبي أحمد فرحا ليعلن أن المشروع عندما يكتمل سيولد 5000 ميجاوات من الكهرباء، أي ضعف ما تنتجه أثيوبيا من الطاقة حاليا. لكن الفرح هنا كان غضبا وتبرما في مصر، التي نددت على الفور بما رأته خرقا لاتفاق وقع بين البلدين في 2015، واستمرارا للإجراءات الأحادية من أثيوبيا بعد سابق شروعها أحاديا في المرحلتين الأولى والثانية من ملء سد النهضة الضخم المقام على النيل الأزرق، المصدر الرئيس لمياه النيل الذي يمر عبر السودان ومصر، اللتان ربما لم ينطل عليهما كلام أبي أحمد المعسول ومباركته لمصر والسودان بكهرباء زعم الزعيم الأثيوبي أنها ملك للقاهرة والخرطوم، أيضا دون وقف تدفق المياه عنهما، رغم إيمان الدولتين العربيتين أن السد الذي كلف أكثر من 4 مليارات دولار سيخفض حصتهما من المياه ولن يتوقف قبل أن يتسبب بعطش البلدين. ليبدو أن هذه ليست فقط هواجس سودانية ومصرية، بل حقائق أنذرت بها بريطانيا قبل عشرات الأعوام بحسب وثائق تم تسريبها مؤخرا، وتضمنت جملة كتبت حرفيا: لو امتلك الإثيوبيون ثروة تمكنهم من تنفيذ أفكارهم بشأن النيل فليعن الله مصر. فما قصة الوثائق البريطانية؟ قبل أكثر من 60 عاما بدأ أن البريطانيين كانوا يقرؤون بطالع الصراع على مياه النيل بين إثيوبيا من جهة ومصر والسودان من جانب آخر، إذ إن وثائق بريطانية رسمية مسربة كشفت بدقة تقديرات مدهشة بأن أثيوبيا عندما ستكمل يوما بناء سد يحجز مياه النيل عن مصر سوف تحجز أكثر من 74 مليار متر مكعب من المياه، ما يعني أنه بحسب الوثائق التي أعدتها بريطانيا بأوائل الستينات فإن الإثيوبيين سيضعون مصر في موقف يحتاج إلى عون إلهي لمواجهته. وتعود قصة الوثائق البريطانية إلى عام 1961 عندما راعت بريطانيا مفاوضات بين مصر والسودان ودول شرق أفريقيا بغية التوصل إلى صيغة مشتركة للتعامل مع مياه النيل. ومع عدم وضوح سياسة الرئيس المصري جمال عبد الناصر حينها، كلفت وزارة الخارجية البريطانية سفارتها في القاهرة الاتصال بالمصريين للتعرف على سياستهم في التعامل مع مشكلة مياه النيل، قبل أن تتوصل بريطانيا إلى نتيجة مفادها أن السلوك المصري نحو إثيوبيا في عهد الإمبراطور هيلا سيلاسي كان غامضا نوعا ما. كما تناولت الوثائق تقييمات فنية لمسألة قدرة إثيوبيا على حجز المياه عن مصر، ورغم أن الموقف المصري حينها كان متمسكا برؤية تقول إنه حتى لو توفرت للإثيوبيين أموال لا حدود لها فإنه لا يمكنهم حجز أكثر من 1 إلى 13 من مياه النيل الأزرق، ما يعني أن إثيوبيا لن تستطيع الإضرار بمصر مهما فعلت، خاصة وأنها بحسب توقعات المصريين لن تملك يوما أي ثروة تمكنها من تطبيق أي خطة حيال نهر النيل، بظل توقعات مصرية كان يؤمن بها عبد الناصر بأن الدولة الإثيوبية ستتفكك بعد وفاة هيلا سيلاسي إمبراطور إثيوبيا، فيما كان الرأي الفني البريطاني مختلفا، حيث أكد التقرير أن مصر كانت تنتهج بشكل غير مفهوم أسلوب إغاظة إثيوبيا التي كانت تخطط منذ زمن بعيد لتحويل مجرى مياه النيل الأزرق الذي ينبع من بحيرة تانا في إثيوبيا بعيدا من مجرى وادي النيل. كما حذر التقرير البريطاني حينها من عواقب وخيمة للغاية لاستهانة المصريين بقدرة الإثيوبيين على حجز مياه النيل عنهم. التقرير البريطاني خلص أيضا إلى أنه لو امتلك الإثيوبيون ثروة تضاهي في أي وقت أفكارهم بشأن النيل
كان الله في عون مصر. وبعد 50 عاما من التحذير البريطاني، تمكن الإثيوبيون من تدبير حوالي 5 مليارات دولار لتمويل بناء سد النهضة، الذي سيخفض حصة مصر الحالية من المياه البالغة 55.5 مليار متر مكعب سنوياً. كما سينخفض منسوب المياه المتدفقة باتجاه السودان، خاصة مع قرار إثيوبيا غلق 3 من تفريعات تحويل المياه الأربع نحو السودان، ما أحدث اضطراباً في محطات ضخ المياه الموجهة للسقي ولشبكة مياه الشرب. وأنت برأيك، هل استهانت مصر والسودان بإثيوبيا حتى بات البلدان العربيان رهينة لسلاح المياه الاستراتيجي؟